سلام سلام خياتي، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. قولوا لي هذه غيبه يا الحبيبة. صح ما بنش معاكم عندي مده طويلة، يعني الحمد لله وليت معاكم، وليت ماشي يديا فارغين. كما تعرفوا دائما وصفات جدد خفاف، حاجة خفيفة ظريفة. نقول لكم ربي يوفق ولادكم كامل اللي راهم يجوزوا كامل الاختبارات، انا كامل كيف كيف، و surtout الامهات هما راهم يتعبوا. Voilà، نروحو la recette تاعنا تاع اليوم البنات. حنجي جبت لكم هاد الوصفة الخفيفة البنينه، ديروها مع قهيوه لولادكم ولا الضياف ولا، تجي بزاف خفيفة تاع les madeleines، حتقطع كمية كبيرة. Alors هنا بالنسبة les madeleines درت 3 حبات تاع البيض كما شفتوا، كاس تاع السكر، خلطت مليح هذاك البيض والسكر حتى يذوب bien sûr هذاك السكر، ومن بعد ندير كاس الا ربع تاع الزيت معاهم. نفس الطريقة كيف كيف راح نخلط كامل، وبنفس الكاس راح ندير كامل les ingrédients تاوعي. Voilà هكذايا راح نخلط تاني الزيت باش يندمج هذاك الخليط كيف كيف معاهم هكذايا. نقول لكم على البنات اللي سقساوني قالوا لي وين راكي ما بنتيش وكامل، اللي سقسى عليكم الخير، على بالي غير اللي يحبك اللي يسقسي عليك. Alors ما بنتش المدة هذه، ما يعني هكذا، يعني اللي فات لي ما درتش، ما كنتش نحط les vidéos شغل راح تشوفوا بلي الايام تمتم يجوزوا ومع دراري وكامل ما بنتش يعني في les vidéos. بصح كما قلت لكم ان شاء الله واحد يولي غير بشوية، يولي بالعقل، يعاود يوالف هذاك ال mouvement اللي كان فيه وكامل. ان شاء الله كما نقولوا الواحد ما يحبش jamais يقطع لياس، وحاجات وصفات واحد اخرين ان شاء الله يكونوا في رمضان، يكونوا ان شاء الله ربي كما يقول لك يدخل علينا بالصحة ان شاء الله، بالصحة والهنا. هذا ما كان. Alors البنات هنا نكمل. واش درت كاس تاع الحليب، ومن بعد درت زوج كيسان تاع الفارينه دخلتهم. درت normalement كاس، هنا مازال درت كاس فارينه وزوج la levure. Voilà نخلط هذاك كيما نقولوا هذاك الخليط كامل اللي درناه، نخلط غير بشوية ديك الفارينه باش ما طيرليش وكامل، نخلط هكذايا بال fouet. اللي ما عندهاش ال fouet ولا تقدر تخلط بيدها يعني عادي، ما normal، ولا بمغرفه ولا هكذايا. نخلط مليح، ال fouet حيساعد مليح باش تدخل هذيك الفارينه مليح في الخليط ديالنا. نزيد الكاس الثاني ندخلو باش نشوفوا القوام تاع العجينة كيفاش تكون، يعني تاع les madeleines كيفاش يجوا، يعني باش يجونا خفاف لداخل. لازم ما نديرو بزاف فرينه باش تجينا يابسة، ما نديروها بزاف جارية باش تجينا هكذاك سائله، ما تجيش كامل مليحة وما طيبش. Voilà هكذايا درت حوالي، هنا فاتني الفيديو، درت 3 كيسان تاع فرينه، عاودوا الفيديو فقط، 3 كيسان تاع فرينه وزوج la levure. شوفوا تحصلنا على هذا القوام. نجيب les كيسات تاوعي normal، يعني ماشي تاع les madeleines كيما كنتو تشوفوا، درت بالعاني انا تاع هكذا les كيسات تاع normal اللي يجوا تاع المشوك ولا اللي تحت les madeleines، هذوك اللي يجوا شوية كبار، درتهم وحطيتهم في les moules، les moules عادي كانوا عندي، اي les moules اللي كانوا عندك في الدار ديريهم، ونعمر، نبدا نعمر كامل ونبدا نحشيهم. واش حبيتي زعما، حبيتي تحشيهم لداخل، حبيتي واش حبيتي ديري لهم، ولا انا ما حشيتهمش، درت لهم فقط تزيين من الفوق خفيف، سواء يكونوا عندك لوز effilé ولا كاوكاو effilé ولا كاوكاو، ولا تقدري تزينيهم من الفوق، راح يجوا ما شاء الله. وبعد كي يخرجوا تحبي تدهنيهم بالمعجون الا كان عندك، ولا شي عسل ولا la gelée واش كان عندك، ولا تقدري تخليهم هكاك، يعني واش كان عندك تقدري تستعملي. يعني وصفه سهلة وبسيطة وتخرج كمية كبيرة، يعني لاباس بها. هكذا هادو les moules اللي راكم تشوفوا انا كانوا عندي استعملتهم. هذا ما كان، يعني وصفه خفيفة البنات. نخلوهم يطيبوا من تحت، غنشوفوهم بداو يحمروا كامل، تنفخوا لنا ولاو شابين. نزيد ندير لهم هذاك حميم، نرجعهم حميمرين شوية، نديرهم لون doré ونقدموهم يعني في القهوة. Surtout دوكا واحد ما عندوش الوقت مع ولادو، مع يقريهم، ولا وحده خدامه. ولا تحب دير حاجة خفيفة هكا يشربوا بها القهوه، يعني حاجة تقطع وكمية كمية كبيره. هنا تقدروا الا كان عندكم les moules تاعكم ما يلصقوش، تقدروا تدهنوهم غير بالزيت وديروا لهم هكذا كيما راكم تشوفوا، يتنحاو facilement. الا شفتوهم ما يعني ما يتنحاو لكمش، ما ماشي تاع لي يعني يلصقوا، ما تريسكوش يعني ما ديروهمش. voilà هكا شهيتكم بالجنه. وصلنا لاخر الفيديو. كما كنتوا تشوفوا جا واحد كما نقولوا les madeleines، شوفوا يعني جاو ما شاء الله، جاو خفاف خفاف on dirait l'éponge. شوفوا جاو بزاف هايلين ويعني pratique. ان شاء الله تعجبكم وصفتنا تاع نهار اليوم. تهلاو في رواحكم.